والله اتحدى بس احسب لي كم حصان قاعد، كم سلندر، احسب لي 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، يعني شنو 12 سلندر كاسحة full 1 على 1. شوفكم شو اسمه الحجم مال دمبلكسن، شوفكم حجم الماكينة ايش قد. قبل لا اشوفكم حجم الماكينة ايش قد، شو تقولون ايش قد حجمها؟ اقرا لي الرقم بويه. 7000 وش قد؟ و600 لو 500، بعد حسب السلندرات كتبوا لنا اياها. okay البنيد وين البنيد؟ خلينا نطلع نفحصها. سد البنيد عيني، هذا البنيد من دا يدق عليه؟ يا الله. الو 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 الو، تسمعني؟ اسمعك يا حبيبي. وين ما وين؟ هلا بالحب، هلا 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 ابو شيبة، ابو شيبة مو؟ ابو شيبة وياك حبيبي. نعم والله، مو شوي الارقام بدل موبايل وهاي طقيت. هاي الممسوحة. يا هلا ابو شيبة. قالوا عندك سيارة؟ ايه؟ احنا بيها سيارة واحدة؟ عندي سيارات معرض كامل. عندك؟ عندي. لا الا الله. اي والله، ودا اشتغل هسه على واحدة BM. okay، جيب لي اكبر احسن سيارة وتعال على الجسر يلا. يا جسر نفس اللي اطلع العالم بيه؟ يا عفي انا منتظرك. جايك حجي، جيت بوقتك انت والله، بوقتك جيت. والله منتظر. جايب لك واحد شو تحكم؟ جايك سده، جايك. جايك وين نسد البنيد؟ بس نسد البنيد. وين البنيد؟ نسد البنيد. اي استمتع لي بالطرب. اجى بوقته، اجى بوقته. رصيفه يريدوا العالم. امشي امشي امشي. هوب عيني ما يسيطر عليها، ما يسيطر عليها. يا welcome يا welcome. هلا نروح لهم للجسر العينتين. وحش وحش، انطلقت عدلي. شدي با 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 الفصله، با الفصله. شفت لي الفصله رقم 4 طبعا مميز مميز. ذولا وين يا جسر؟ وين اطلع للجسر انا؟ جسر، ها الجسر مالتي، الجسر مالتي. بس نوصل لهنا ندله. شقونا ال like والاشتراك وفعل لنا الجرس، اهم شيء الجرس تفعله حتى كل ما انشر فيديو يوصل لك اشعار. يا welcome يا welcome. هلا هلا بالشباب. اوب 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 اوب, أوب. طبعا البرايكات هي المشكلة، بالبرايكات شوية مثل ما قلت لكم. اقروا هنا مناطق تخفيف السرعة لن نذبح العالم. جينا هذا منو؟ مين ده؟ نفسه ما انتبهت انا. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا، سمعك. ما عرفتني؟ منو؟ يعني معقولة ما عرفتني؟ لا والله هذا الصوت مو غريب. جاسم عضلة؟ ايه بس هلا وجسومي. وينك؟ هلا ايش بيك جسومي شو ضايج؟ ايه تعال على الجسر بس تهمبل على العالم وتسبقهم، تعال. شنو يا جسر؟ ايه جايك جاي. انت ويا منو؟ انت ويا ابو شيبة؟ ايه ويا ابو شيبة انا. يا اهلا وسهلا، هسه جايكم جسر والله. ايه والله استعجلنا. جايب لك واحد اريد اصدمك فيه، ولو ما ادري انت متضايق مني ضايج مني ما ادري ايش بيك. يلا جايك. ايه. جايك. سد الدمبولاكسين الاتصال، ايش بيهم ذول؟ الله بس لا يقتلوني. منهم ذولاك والله، ذولاك على الجسر جايبين سيارات. لا راح ننسحل بس نشوف السيارات شنو هي. والله rose orange هي معها عبالي. هذا ايش بيه؟ عيني. حبيبي. ما اريد اصلح، ما ابي شيء سيارتي، ما ابي شيء سيارة. اوه شلب لزق سيارتي، اقول له ما ابي شيء. وهذا شنو كل ما يصلح لي امدحه ب5 دولار. وين راحوا؟ كل ما يصلح لي امدحه ب 1000 دولار 2000 فشلب. ويلي انشقطت. لا عاشنا والله دولة قافلين عليه. السلام عليكم. شلونك عيني؟ هلا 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 ابو شيبة. هلا شلونك حبيبي؟ شلونك يا ابو شوصه؟ هلا بجاسم عضلة. شلونكم عمي؟ طبعا هذا السلاح للامان يعني، ما ادري شو انتم من اتصلتوا علي حسيتك وشي يعني؟ لا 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 ايوه يعني ماكو شيء امان اضمه؟ امان امان. يا هلا بس ما شاء الله. بس سولف هذا شوي بس خل اعطيه كم فلس. هذا شنو؟ عيني. السلام عليكم. والله اعطيك، والله قالوا اعطيك. هنا عندكم سباق وهاي، فقلت خاف واحد يعطل شيء سيارة موجودة. كفو منك، كفو. انت معلمك على الفلوس هاي. اصبر لي، اعطيك امدحك والله امدحك. تعال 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 تعال. افتح لك البنيد عندي مطارح. تعال ابو، تعال انزل. افتح لك البنيد عندي مطارح، بس شوف ايش محتاج، بس لا تصعد بالسيارة صدق، لان الكوشنات مالتها شوي. تعال يلا. شلونكم عيني؟ بس افتح للبنيد يشيك شو اسمه. اي والله يلا يلا. فول عمي هاي. اوقف اوقف اقول لك، تعال تعال وياي تعال. شيكها شيكها بين ما اتفق ويا الولد. شيكها شيكها. ماشي. ابو راح اسوي لك الدمبلكسينات مالتها ان شاء الله. شنو الفكسكسيشن هم مالتين دياري ماشي. اي كرافسنج. كرافسنج. شو بالله سوى هاي الانفجار ذاك اليوم؟ هسه هسه. عين ابو شيبة. جاسم عضلة، يا هلا بعضلاته صدق جاسم عضلة. عيني شنو جايبين؟ يلا شنو يلا؟ ايش مستعجلين؟ اي مستعجلين مستعجلين، رحمة على والديك. خلصنا عندنا برا. زين المطارح من شنو يعني؟ ولو احنا ثقال ما نتحمل بالفلوس، محبة؟ شو تريد نعطيك؟ كيفك؟ وانا ويا ابو شيبة محبة يعني الطارح، جاسم عضلة اول مرة تطارح. اي يلا هاي محبة محبة المطارح بدون ايش. يلا بس خلينا نشوف هذا مهماتي شنو هاي؟ شنو هاي؟ ايش يسوي؟ حجي عاشت ايدك. فول دمبلكسن؟ فول فول فول. تمام؟ والله يعني اروح اطارح؟ بعد لها شوي شغله صغيرة بس. يلا اخوي انا واثق بيك، مو تفجرها طارح ثقيل ابو شيبة هذا يعني. ما لك شغل يمي. شلون هذا؟ الشارب هيك حلو مو بدون نهاية؟ لحية؟ تمام تمام تمام. مو ولو انا اخركم جاسم عضلة ابو شيبة، بس شوية تصليح عنده اكتشف شيء. يلا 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 يعني صعدوا بالسيارات، صعدوا بالسيارات. المطارح من قدام السيطرة؟ من دبي. يلا كيف؟ وين رايح دبي ابو شيبة؟ ها؟ رايح دبي؟ والله استوني اجي اجيب السيارات من دبي وانتظرهم بالميناء. نروح اللخ فد عطر لخيك شوية من هذا. تدلل تدلل من تغلب بديتك بديتك. غلبتك ولا ما غلبتك ابو شيبة؟ احنا محبة الزيادة اللي تذكر بالستينات. يا عمرك. يلا يا جاسم عضلة. لا حبيبي شو شوية العضلات نازله. اي والله مو هالايام ما نتمرن. تتمرن تتمرن. النسوان كنت مقطعها تتذكر بسنة 20 اللي اشوفها. اي وين ايام شباب. عين ابو يوسف. كونفلكسين؟ صوت ماكو. صوتك. يلا طيارة خلال. اضرب لي بوكس معناتها انه صارت، اضرب لي بوكس بالجو. جاي لا يحدث ابو يوسف لا تخمطنا عليك الله. جاي يسوي؟ يمكن كملها والله ما ادري ايش يسوي. ما جاي يفحص بالكمبيوتر. جاي برمجها. تكسس باس اسمه؟ اي لازم يشوف لك يعني خاطر يعطل تعرف. كملت. هذا خبير. هذا الكرافسنج مالتك زين تمام. اشتغل يعني هاي ديلوكس. بل اقول لك هاي ما بيها فد شيء هاي. لا ما شيء هذا نعوف. ما عليك بين ما عليك بين. مو ربعنا مو ربعنا. يلا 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 عيني يلا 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 من يوم السيطرة. تعالوا عيني تعالوا. ابو يوسف ورانا خاف نعطل والله. ولي وحش وحش. تعالوا خلينا نحرق تايرات شوية شوية، خلينا نحرق تايرات. تعال صير بصفي صير بصفي. ولي صفي بصفي صير. وعيش. كفو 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 كفو. عاش. يلا ابوي امشوا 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 عين. طبعا هذا الميكانيكي جاب وقته والله، لان هاي الروز قالوا عليها التزويد مالتها يقرا 1000. اذا اعطيك مجال هذا ابو الروز اذا انطخها هسه يختلف علينا يصخر ما بينا. اسمع لي صوت البش بش. اسمع. تسمع صوت البش. ايش الصوت بش؟ لا حد يضحك على البش. لا حد يضحك. يا الله. وحوش. يلا عيني. يلا يمي. واحد. طلقوا. يلا اريد ونز. تعال يلا. شنو هاي؟ اعطيهم مجال. تعالوا عمي تعال. تعال والله شنو جايبين stock ذني شنو؟ معقولة؟ لا الله خزنونا فشلونا، خزونا وفشلونا. يلا يلا ما انا على مودكم والله. روح دوس روح، شو احسكم مستهزئين بيه. روحوا روحوا. لا تصعد، ابلع. هذا اول واحد راح بلع. ويلي شدي عيني، شدي ام الكرفكسين، شدي يا بطلة، شدي يا وحش، شدي عيني 400، شدي يا وحش. الا على الترابي، من الترابي والله. خفف خفف ابو الرانج شوي عصبي، راح ابو الرانج الله يرحمك. حج ابو شيبة والله لك وحش ابو شيبة. شدي يا بطلة. اوه لا تفتر الوزنيه مالتها ما ادري، الكيلوات مال شكر ما خالهن اللي ورا. شدي يا بطلة. لا عاد استهزأوا بالبداية، يمشون على كيف. يلا يلا شنو يلا يلا. تعال فريها، هاي السيطرة. هوب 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 علي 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 علي. لا يا الله راح البكم، عواقتها والله بعد صار بيها. ها قنبلكسين يابا تغشيت ترى. شلون غشيت؟ غشيت ابو شيبة. وين ابو شيبة؟ هسه جاي ابو شيبة، بس تغشيت ترى. شلون غشيت؟ لان معدل على معدل على هاي العجينة. انت ما قلت stock، قلت جيبوا السيارات وتعال. غش انت قلت جيب السيارة وتعال. شنو؟ شو علي انا غشيت ما غشيت شنو؟ وانا شو علي؟ نريد نعيده يابا، نريد نعيده. شو تعيده؟ مين تعيده؟ ويلي هذا سوي. جاب ابو شيبة. نشوف بالله راي ابو شيبة والله. يلا ابو شيبة عيني. طق عند ال tire، شوف ايش صار. طق عندك ال tire؟ والله طق عند ال tire، شوف يعني شوف. يلا تريدون تعيدون كيف؟ نعيد منا منا؟ والله نعيد. يلا يلا تعالوا يلا. هاي عيد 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 عيد. حجي يقولوا لي غشيت. لا يقول عوفوا الميكانيكي مالتي والله هسه احرق الدنيا كلها. ارجع ارجع امشي امشي اصعد سيارتك امشي. اصعد مطارح، قلنا مطارح بدون هاي السوالف. ارجع ارجع. يلا كافي. هاي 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 هددناهم. هو حرق المولده، لكن المولده مال دفاع. اصعدوا افرض المولده ما سيطرت دفاع. اطلع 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 اطلع. يلا تعال على هذا ال side، تعال على هذا ال side. لا يا الله البيتشن مالتي بس. لا ويلي حتقوم تلوف بواحد ال tire انعوج. لا بدي اقول لكم سايق 50 60 سنة، يقولوا لي لا بنروح عدل. اها اي عاشت ايدك، هي ناقصه هي. اقول لك اقول لكم السيطرة شو اسمه؟ المكافحة؟ حرقونا ال tire شوي، حرقونا ال tire. هو ايش بخبر ال tire؟ احرق احرق، خلي النار تاكل حتى. يلا 1 2 3. شدي يا بطلة، شدي، انطلقي يا عيني. بطلة بطلة بعد ترتيبات النمرية. ترجع ليك ترجع غير كاسحة يا خراب خراب، غير كاسحة بعد الداخل. ويلي غير كاسح. وحش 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 وحش. وينهم؟ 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 هم فين؟ والله عمي بطلة، والله العظيم بطلة. هاي السيارة ما اعوفها بعد، هاي سيارتي. شرفكم كتبوا بالتعليقات حبينا السيارة حتى ما ابدلها. بعد tire يريد يقمز يطخ يطخ يطخ. هوب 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 هوب. وينهم ذولا؟ وين ابو شيبة؟ ابو شيبة ابو شيبة وينهم؟ اطبق اشرب شاي هسه. اخ قلنا ال brake شوية مالتها تعبان. هم غشيت؟ هاي شنو هاي؟ هذا ما يصير. صدق تحجون؟ هاي ترى حيجي ابو شيبة وهسه نتفاهم. هاي والله العظيم ترى انتم ما ادري، والله ما داغش. شنو داغش داغش قدامك بدنا نطلع ترى. يا شنو ما نطلع ترى مبين تغش. راح عمي دبا سان الزوره قلت انصلخت بالهاي والله. اكبع ابو شيبة. ابو شيبة دا يقمص. ابو شيبة دا يقمص خطيه. وين جاسم عضلة؟ طق ال tire طق ال tire. شنو تشاقون؟ ايش سويت بيها التلجيب؟ ما تقول لي الرانج. ابو شيبة عيني. ال tire مو قلت لك طق ال tire، شوف ايش صار بيها. بس ابو شيبة بس انا مغاش. بس قول لي هم غاش. والله انت يا بعد غش حاط لها. والله لا غش. افتح البانيت، افتح لنا البانيت والله خلينا نشوف ايش لك. 12 زلمة طيارة غير 12 زلمة نايم اوقف. اوه 12 زلمة واي باوع والله. شوف دبا ترى انا شاد ال compressor، شاد ال compressor، شاد ال compressor شنو؟ دبابة هنا. هاي ابو شيبة، هاي 12 محرك. ابو شيبة من هذا؟ هاي مال 16 مو مال 12. انت ضحكت عليه. دبا جاب لكم الميكانيكي مالتنا، ميكانيكنا حبيبي. اي شيء مزود شيلها، اي شيء مزود شيل هاي السيارة. ابو يوسف شيل لهم المزود، شيل لهم مزودته. شيل لهم، تعالوا هيك خليه يشتغل. شيل لهم المزود، لا تصلح لا تصلح لا تصلح ابد، لا تصلح، بقيها على نفسها حتى لا يقولون كل شيء، لا تصلح بيها، بس شيل المزود. على والديك يا لو تمشي بس راح يلغي البرمجة عمي، راح يلغيها برمجة. حاط لك 12 غير، حاط لك تيربو ما ادري شنو. ليش راح يشيل تيربو؟ حاط لك compressor. هسه انا نعرف اللي هوبز ويطارح ما يقول انت مزود ما ادري شنو ذا السوالف. مو احنا سيارتنا stock يعني، شو جايب stock على هاي شلت كل شيء حجي. عاشت ايدك عمي. تعال يلا من هنا وهماتين سيطرة الدفاع. هذا خير مطارح ترى والله، الخاطر ابو شيبة جاسم عضلة. يلا يلا ابو يوسف بال GTR مالتك روح انتظرنا هناك واحكم منو شو اسمه راح ياخذ. روح قبلنا روح. ماكو جاسم. ترى ماكو شيء والله، كل ساعة مطلع لي سالفة. عمي انت غير مزود. اي شيء اقول لك عايشين. انتظرنا هناك بالسيطرة مال دفاع ابو يوسف، روح تحكم انت. شلون حجيج؟ وهي السيارة راح تمشي عوج والله. شو تسوي بس خلينا نخلص من الحجة مالتي. من هسه هذا اخر مطارح ترى. يلا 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 1 2 3 شدني. قال البرمجة كلها. شوف والله شو عقبال. تعال يلا هسه شلونك؟ قل لي هسه شلونك؟ قل لي هسه شلونك؟ شيل برمجة ما برمجة 12 سلندر واثق بيه. فتحت خانه لا خويلي، فتحت الخانة اللخ. شد يا بطل والله روحه رجعت. مثل ما قلت لكم كتبوا لي اذا حبيتوا البي ام هاي الكاسحه، كتبوا لي بالتعليقات حتى اعزها، اظل ازود عليها واصبغ واظلل حتى اسلحة اشد لها. يرد اوب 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 لوف لوف لوف. شدي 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 بطلة. هسه شدي بعد انقلبي وصلنا الحمد لله، فزنا بعد. اوب ترى الفره الكاملة حج. الا اروح لابو يوسف علبق علبق اروح له. اوب اوب اخ هي كملت هسه. انزل هنا حيجون يطنبون بينا. قدامك حجي. سباق نظيف لطيف. قدامك. سباق تستاهل. عيني. يلا حبيبي. بس شنو هاي البي ام؟ والشيبة ما عزل معيني. مين ماخذها؟ يا حجي ستريت الله يذكره بالخير. طاني الماكينة وقال لي شوف لك التكاسر بعد. انا كنت واعد نفسي واعدكم. هذا التزويد بعد. الفوز بالسباق اعطيه GTR. تعطيه GTR؟ الف رحمه على والديك. ابو شيبة. ابو شيبة. هاي لي يعني صارت بعد. ابو شيبة ابو شيبة ابو شيبة هاي بيش تفيدك؟ بس حبيبي ذن السيارات انا ابو شوارب يا معود، انت ابو شوارب. ابو شوارب هاي اقول لك هاي بيش تفيدك؟ راح على والديك. الرانج شو تفيد؟ ميكانيكي تستفاد من ادواتها؟ هذني اخذن هيجي لانه هذا جاي يسوي باوع. اقول لك جاسم عضلة اسحب سيارتك وروح جاسم عضلة. انا تدري بي انا ايدي خفيفة. اوف لا لا تدرون هذا الميكانيكي ايش عنده من قوة وايش عنده من هاي. لا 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 عفر الرمان. لا لا خطيه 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 خطيه. اي وراح يتحول لك مليون. ما اريد فلوس عم اخذ الروز وروح شفيني شرك بس هو الميكانيكي اللي يقوم عليك هسه. لا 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 حبيبي لا ابو شوارب. ابو شوارب طبعا كلام جاي اسولف اني. ايه تدلل. انا الحكم هنا لو لا؟ ايه لان السيارات اثنيناتن الصادرة لنا لان فزنا احنا. صحيح. وانت لك هاي GTR هديه. والله وديك والله وديك. اعطيني البي ام خل اروح اصلحها وجهي. بس شو اقول لك ابو يوسف؟ ابو شيبة ما حكى شيء، طيب بس هذا ظل يقمز علينا جاسم عضلة. لا لا حياتي انا معطيك اياها هديه. لا لا بالعافية هديه. بس اعطيهم مسرهم بيه. بس شنو بيها المشكلة؟ خل افتش دعمه دعمه هنا هي غير صارت تصنيف يقول لي دعمه. هاي الدعمه خفيفة يعني. وين؟ اذا تريد انا اصلحها واجيب لك هياته. لا عمي هاي ابو يوسف عيني. هياته. ذولا يمك بعد شايل اسلحة شايل اسلحة. يلا اي شايل كل شيء شايل؟ كل شيء موجود. اي يعني خاف تغدروا شيء ترى دير بالكم ميكانيكي يلعب جوده كاراتيه. ابو شيبة العطر روح خطيه عوفهم خطيه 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 بس والله خطيه شوية بالراس شوية هذا قمز لك قمز يلا اصلخهم RPG ابو يوسف اصلخهم RPG. لا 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 خطيه خطيه. يلا يلا ابو يوسف لك عيني. ايه ايوه انا حاخذ البي ام انا راح اصلحها اعدلها لان حلفوني ما حد يصلح غيري. صدق؟ انت اصلحها؟ حجي حاخذ ال GTR لعد حير بدني بعد. ال GTR حبيبي okay؟ ال GTR اطلع برا لها عندي شغله يلا يعني في بالي. اي اني هواية ممنون ويلي اسمع والله علم والله علم والله علم وعيش. بس خلينا نختبرها اختبار بسيط. شدي العب كف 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 كف.